2 3 4 5. هناك خروف ناقص بالتأكيد. ترى أين ذهب؟ هل أكله الذئب وأنا غافل عنه؟ سيدفع الثمن غاليا. سأجعله عبرة لكل من يعتدي على غنمي. أنت هنا. قلت لك ألا تشرد عن القطيع. هناك ذئاب جائعة تنتظر دائما من يخرج عن جماعته ويسير وحده لتنقض عليه. ولكني ظلمت الذئب. أستغفر الله العظيم. فعلت مثل ما فعل إخوة يوسف عليه السلام. تريد أن تعرف قصة ذئب يوسف؟ انضم أولا إلى باقي القطيع وسأحكيها لكم جميعا. بعد أن تسيروا وتتناولوا العشب طوال النهار ويحل بكم التعب عند الليل، يبدأ يوم الذئب. الذئب كائن ليلي يعيش على الصيد والافتراس، لكنه بالرغم من ذلك يتحلى ببعض الصفات الطيبة، فهو لا يأكل إلا مرة واحدة كل أسبوع. نقول نحن البشر عن الرجل الذي يتودد للنساء أنه الذئب، وهذه في الحقيقة إهانة للذئاب. فالذئب لا يهتم بالتزاوج وبقاء النوع إلا شهرا واحدا في السنة، كما أن الذئب شديد التعلق بأسرته ومجتمعه من الذئاب، وهم لا يخرجون للصيد وتناول الطعام إلا في جماعات كبيرة منظمة. قناص، احرص على سلامة أخيك مقدام. الأخ لا يعوض يا بني. اطمئن يا أبي. سأنضم الآن إلى الكبار لنضع خطة الصيد. كونا جاهزين في منتصف الليل تماما. أمرك يا أبي. أخي ماذا بك؟ إني خائف. خائف؟ ما معنى كلمة خائف؟ هل أنت كلب لتخاف؟ كلب؟ إن أسناني تصطك من الخوف. هل أضعها على رقبتك لأريك كم أنا خائف؟ الذئاب! تراجعوا، سندور حولهم. انهض، هيا. قدمي تؤلمني بشدة. انسى الألم الآن. أنت مصاب في وجهك. جرح بسيط. اصمت، لقد هدأت الأصوات. سأخرج لأستطلع الأمر. ليس الآن. لا تخف علي. هل أنت كلب لتخاف؟ مقدام، أين أنت؟ أخي! أبي، إني ذاهب يا أبي. يا بني، لقد بحثنا عن أخيك في كل صحراء سيناء. لم نترك فجوة في جبل، ولم نترك كهفا إلا وبحثنا فيه، ولكننا لم نجده. فهل نتركه يضيع؟ يا بني، أنا أكثر منك حزنا على فراق وليدي، ولكنكم بحثتم أنت وأبوك وباقي الذئاب، فكيف تجدوه وحدك؟ لن أعود إلا وأخي في يدي. هذا قراري الأخير. أخشى أن تضيع معا. يا أمي، إن حياتي بدون أخي لا معنى لها.
كن على حذر يا بني. ومضى الذئب يبحث عن شقيقه في كل الصحراء وفي كل كهوف الجبال. كان يقطع في الليلة الواحدة 50 ميلا. ومرت الأيام والشهور ووصل إلى أرض تملأ سماءها الحمائم وتحوطها أشجار الزيتون، وكان يعيش فيها نبي كريم هو سيدنا يعقوب عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم. ماذا تريد أيها الغريب؟ جئت أبحث عن أخي، إنه مثلي قصير الشعر ويعرج قليلا. لم نره. تفضلي، هو لك. ولكنك أنت الذي اصطدته. لست جائعا، تفضلي. هذا كرم شديد. هل لي أن أسألك سؤالا؟ بالطبع. لست متزوجة. لم يكن هذا سؤالي في الحقيقة. إني أبحث عن شقيقي، هو قصير الشعر مثلي. ومثلي أنا أيضا. وهو يعرج قليلا. ألا تفكر إلا في أخيك؟ لقد غادرت أرضي وتغربت بحثا عنه. يا لك من ذئب رقيق. هذه إهانة. لم أقصدها صدقني. ما اسمك؟ جسورة. اسم غريب أليس كذلك؟ ربما يكون اسمي الغريب هو السبب في تأخر زواجي، أو ربما يكون السبب هو شعري القصير. فالذئاب في هذه المنطقة لا يقدرون الجمال الحقيقي. معذرة، يجب أن أبحث عن مكان لأبيت فيه. أعرف كهفا في أعلى الجبل لا يقطن فيه أحد. هل أدلك عليه؟ أكون شاكرا. المكان جيد، أشكرك. ولكنه يحتاج إلى ترتيب، فهو كهف مهجور ومليء بالعناكب. لا بأس، سيفي بالغرض. أعتقد أنك بحاجة إلى من ينظف لك المكان ويساعدك في نقل الماء والطعام. هذا صحيح. عندما أجد أخي سيعينني في هذه الأمور. الذكور لا يعرفون شيئا عن النظافة أو الترتيب. أنت بحاجة إلى زوجة. معك حق، كلامك صحيح. أنا بحاجة لزوجة، ولكن أين أجدها؟ ابحث حولك. أنا غريب في هذه المنطقة، لعلك تقبلين مساعدتي في حل المشكلة. ماذا تقصد؟ دليني على ذئبة من صاحباتك تكون مناسبة لي. أنت أغرب ذئب رأيته في حياتي. جسورة، انتظري. ماذا تريد؟ هل أتجاوز حدودي إذا قلت أقصد فكرت في الزواج بك؟ أنت فاجأتني. يبدو أنني تسرعت. أرجوك أن تنسي كل ما قلته. انتظر، لقد قبلت زواجك. سأكون زوجتك وسأكون أخاك الأصغر، فلا تحزن. قناص يا حبيبي، يجب أن تذهب إلى الصيد. دعيني أتأمل أولادي. انظري إلى أصغرهم، إنه يشبه أخي مقدام إلى حد كبير. لقد كبر الصغار يا حبيبي، ولم يعد اللبن يكفيهم. يجب أن أمضغ اللحم في فمي ثم أطعمهم به. جسورة، هل تشمين ما أشم؟ نعم، إنها رائحة خروف. الخراف غبية، لا تستحم جيدا، ولهذا تدل رائحتها عليها. استعدوا لعشاء شهي. الحمد لله، افرحوا يا صغار، سنأكل خرافا. لماذا ابتعدت أيها الخروف الغبي؟ إن أبانا يحب يوسف أكثر مما يحبنا جميعا. نعم، إنه يحب يوسف وشقيقه الأصغر ولا يهتم بنا، ونحن عصبة قوية. إن أبانا لفي ضلال مبين. والعمل، كيف نحل هذه المشكلة؟ نقتل يوسف أو نطرحه أرضا بين الحياة والموت. فكرة غبية.
سيعرف أبانا أننا وراء قتله، وسيتحول إهماله لنا إلى غضب وعقاب شديد. أرى أن نلقي به في بئر مهجورة كأنه سقط بالمصادفة. وكيف نبرر لأبينا اختفاء يوسف؟ نقول إنه تاه منا. لا، هذه حيلة مكشوفة. نقول أكله الذئب ونحن غافلون عنه. فكرة رائعة. نقول إننا كنا نستبق وتركنا يوسف الصغير عند متاعنا، فجاء الذئب الشرير وأكله. الذئب الشرير، إنني لا أتقزز من سماع حواركم. تتأمرون لقتل أخيكم ثم تتهمون الذئاب بالشر والخيانة. كيف تحمل قلوبكم كل هذا الحقد؟ لقد شاهدت الشيطان يجلس بينكم وأنتم لا ترونه. كرهت رائحة خروفكم الصغير وكرهت أن آكل من قطيعكم. كانت رحلة سوداء، ليتني لم أخرج. لماذا؟ ذهبت أبحث عن صيد فوجدتهم يبحثون عني. عنك أنت؟ نعم. لماذا يبحثون عنك؟ لأنني أكلت يوسف. من يكون يوسف؟ إنسان لم أره قط، يريد إخوته إلقاءه في البئر واتهامي بأنني أكلته. أنت لا تأكل اللحم الآدمي، فكيف يتهمونك؟ المصيبة أن يوسف أخوهم. وما ذنب أولادك فيما حدث؟ لماذا لم تحضر لنا العشاء؟ قلت لك انصدت نفسي عن هذا الخروف بالتحديد. إنهم يريدون قتل أخيهم في الوقت الذي هاجرت أنا فيه من أرضي بحثا عن أخي المفقود. هون على نفسك يا حبيبي. ويتهمون الذئاب بالغدر والخيانة والشر. أي ظلم هذا ونحن لا نملك ألسنتهم ولا عقولهم لنرد الظلم الواقع علينا؟ الحمد لله الذي خلقنا ذئابا لا تخفي ما بداخلها. لماذا تأخرت عن الاجتماع يا قناص؟ لا شيء، عفوا، لم أنتبه للعواء. فلنبدأ إذن. من لديه هدف يقترحه علينا؟ عثرت بالأمس على مستعمرة للفئران السمينة. وأنت؟ رأيت مجموعة من الوعول ترعى عند الأفق. المسافة بعيدة، ولكن الأمر يستحق المغامرة. قناص، جاء دورك في الكلام. في اتجاه الشمال خيمة يعيش فيها 10 رجال يخرجون للرعي، معهم قطيع من الخراف والنعاج والخيول. تحرسهم 6 كلاب، والرجال مسلحون جيدا. نحن دائما نختار أكبر الأهداف وأكثرها صعوبة. أعتقد أن الأمر محسوم. سنتجه إلى الشمال حيث أشار قناص. أمرك يا سيد القائد. أنت الذي ستقود القافلة يا قناص. لقد كبرت وثقلت حركتي، وأنت أفضل من يتولى القيادة من بعدي. هيا رحبوا بقائدكم الجديد. انتبه، القائد قناص. عفوا سيدي القائد. هذه أول مرة تخرجان للصيد؟ نعم يا سيدي. هل هو أخوك؟ نعم يا سيدي. فلينتبه كل منكما إلى الآخر، إن الأخ لا يمكن تعويضه أبدا. أتفهمان؟ أمرك يا سيدي. لماذا توقفت؟ لا أدري، أشعر بعدم الارتياح. تشجع يا حبيبي، القافلة تنتظر حركة القائد. انتبهوا جيدا. سأكون أول من يصيد النعاج.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. صدق الله العظيم. وسقط الذئب البريء في يد إخوة يوسف، وأدرك قناص كيف سقط أخوه من قبل بإحدى حيل الصيادين، لكنه لم يكن مدركا ما يحدث حوله من تفاصيل المؤامرة. لقد ذبح إخوة النبي يوسف عليه السلام شاة وألقوا بعض دمائها على فم الذئب المقيد، ثم أحضروا قميص أخيهم يوسف ولطخوه بالدم الكاذب حتى يعتقد والدهم أن الذئب أكل النبي الكريم، وها هو قميصه ملطخ بالدماء كدليل على أقوالهم. واصطحبوا الذئب مقيدا بالحبال وحملوه إلى أبيهم. وفي الغد إن شاء الله أكمل لكم ما حدث لذئب يوسف.